وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال شيخ؟ طيبين؟ كيف الحال؟ طيبون إن شاء الله. ما شاء الله سمعنا. أنتم من مشايخ الحديث، شيوخ الحديث هنا عندنا طلبة كثير ما شاء الله. عندما تحضرون إن شاء الله ترون تلقون أمامنا درس الحديث إن شاء الله. نفع الله بكم الإسلام والمسلمين إن شاء الله. الله يحفظكم ويبارك فيكم، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم جزاكم الله أن يجعل ذلك كله. الكتب التي صنفتموها نحتاج إلى تلك الكتب ومن فيوزاتكم العلمية. الله يحفظكم. إن شاء الله أرسل لكم عندي كتاب. تقدمون هذه الكتب إلى هؤلاء المشايخ، إنهم إن شاء الله يقدمون إلينا. إن شاء الله إن شاء الله أرسل لك إن شاء الله نسخة من كتابي. جزاكم الله جزاكم الله. دائما نحتاج إلى دعائكم إن شاء الله. وأنتم لا تنسونا من صالح دعائكم، وخاصة لو شرفتمونا بزيارتكم الميمونة لكان أحسن. نفعل إن شاء الله، نأتي ونفعل إن شاء الله. جزاكم الله جزاكم الله. الله يساعدكم ويحفظكم ويرعاكم من جميع الآفات والبليات. آمين آمين يا رب العالمين. وفرحنا بقدوم إخواننا من بريطانيا، وهم دائما ما شاء الله يأتون بالعلماء والمشايخ. جزاكم الله. سلموا على الإخوان وحيوهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.